الشعر في خيل العرب على صهيل المصر جات، لنها تقاليد العرب واخبارها وانسابها، يا ما عليها سطروا تاريخهم والمعجزات، وبعض السوالف ودي اشرحها واقول اسبابها. سلام يا هذا البلد واهل الخيول الفاتنات، والله يعز الخيل ويطول بعمر اربابها، كم فارس من فوقها عش السباع الجايعات، والخيل من ركابها والنار من شبابها. انا اسير العاديات الصافنات الموريات، الخيل ربات الحسن اللي تمد رقابها، ان اقبلت من حسنها صارت لنا كل الجهات، قمنا الحمد الله عليها يوم ربي جابها، اللي جمال عيونها اجمل من عيون البنات، وما يمتلكها الا الرجال اللي تمس شنابها، اللي بوسط العرض تلعب مثل لعب المترفات، صهيلها يسبق خطاويها وقبل اعجابها، ارقابها من طولها